السلام عليكم، مرحبا بكم. هذه الفينيري، هذه السلعة نتاعنا ان شاء الله تاع السنة. قاعدين نشوفوا هذا ذكر ما شاء الله كبير. هذه الانثى نفس بذيلها هذاك، بزيد تولد ذيلها شوية. هي هذه انثى مزينة الزينة نتاعها. هذا ذكر وجهه حمار، قاعدين نشوفوا لونه وكل تبدل. هذا ذيلو قاعدين نشوفوا فيه، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، يحب يهرب. هذا قاعدين نشوف انثى ذكر نتاعنا، هذا ان شاء الله. هذا ماشيين لخونا في بنزرت اليوم 25 اوت 2024، قاعدين نشوف فيهم. هذا كيما قاعد، هذا الذيل نتاعو ما شاء الله مازال يطوال، هو خاطر مازال صغير، عمره تقريبا 5 شهور ولا 6 شهور حاجة كيما هكا. هذه انثى زاد بقوة ربي في مارس يبيض ان شاء الله. مرحبا بالخيان الكل، عندنا بقوة ربي نبيعو للناس الكل.